السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم لدينا تعبير كتابي عن الطبيعة. الطبيعة هي هبة من الله مليئة بالجمال والخيرات، فيها الأشجار الخضراء، الأزهار الملونة، الجبال العالية والبحار الواسعة. توفر لنا الطبيعة الهواء النقي والماء العذب والغذاء الذي نحتاجه، كما تمنحنا مكانا للراحة والاستمتاع بجمالها. علينا أن نحافظ على الطبيعة ونعتني بها بعدم رمي الأوساخ وزراعة الأشجار. الطبيعة هي بيتنا الكبير، وعندما نحافظ عليها نعيش حياة سعيدة وصحية.